Alhamdulillah, bismillah, tutoriel جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهذا التوتوريال غادي نحاولو نصاوبو l'image d'arrière-plan بلو تكست Casablanca City plus le filet اللي عندنا في هذا المكان كما تيبان لكم في لابيرسو. أول شي غنديرو فيشي نوفو. بالنسبة للبارامتر بريديفيني غادي يكون لو ويب و لا تاي غادي تكون 1024 على 768. اوكي بهذا الشكل. لي زيماج اللي غادي نخدمو بهم في وسط هذا التوتوريال يمكن لكم تيليشارجيو من السيت dialectuto.com. بالنسبة للتوتوريال تنقسم دو بارتي. لا بروميير بارتي غادي نحاولو نصاوبو لو فون اللي هو هاد ليماج بهاد لا فيو اللي عندنا هنايا، و لا دوزيام بارتي في التوتوريال هو ليكريتور ديال لو تكست زائد هاد لو فيلي اللي عندنا هنايا. فغادي نبداو بإذن الله ايتاب باغ ايتاب. أول شي باكغراوند outil de déplacement غادي نديبلاسي لو باكغراوند في وسط لا زون دو ترافاي اللي صاوبناها. نبقى واحد شويه هنا من التحت كونترول تي نجليسي لتحت سي بون. غادي ناجوتي ليماج ديال لا فيل بوين جي بيغ بحال هكا كونترول موان مع ليماج كبير بزاف كونترول تي. غادي نستغرب ليماج نزيد نستغرب واحد شويه كونتري بلو كلافي كونترول بلس. وهنا بغيت نحيد لو بلون يعني موسط ليماج غادي نمشي لو كالك دو ديجا سيليكسيوني في لي مود دو كالك غادي ننزل لوبسيون اوبسكورسير. لوبسيون اوبسكورسير فتتحيد كاع لي زون كلير و تتخلي فقط لي زومبر لي زون سومبر اللي كاينين في وسط لو كالك. هنا مزيان غادي نحيد هاد ليماج فيل بوين جي بيغ الفيل بوين ان جي بيغ غادي نجيبها نديبلاسيها هنايا. بالنسبه لهاد ليماج يعني هي اون كولور غادي نرجعها اون نوار اي بلون ايماج ريغلاج. وهنا غادي ننزل لوبسيون سوي كليك. وقبل ما نبدا نخدم بها اون رومارك بالنسبه لهاد لوبسيون ديال سوي شحال ما دفعت على اليسار شحال ما تنلقى بلوس دو ديتاي في وسط ليماج بحال هكا، ولكن ما نبالغش علاش حقاش يتاجوتا هاد لو بلون اللي كاين هنا. فغادي نخليه مثلا فقط في 116 بانت لي مزيان. غادي نقص واحد شويه. ومن رومارك الا مشيت دفعت على اليمين تنفقد لي ديتاي تيبان لكم الكحل تيغلب على ليماج. فغادي نرجعها هنايا على اليسار بحال هكا 120 مزيانه اوكي. وزائد غادي نانفيرتي يعني غادي نانفيرسي لو نوار و لو بلون ايماج ريغلاج. وهنا لوبسيون نيجاتيف او يمكن لكم تخدموا بلو راكورسي كونترول اي مزيان. يعني حتى هو ملاحظه لو كالك 3 تا غادي نعطيه في لي مود دو كالك اوبسكورسير باش نحتفظ غير الاماكن اللي هي سومبر او مصبوغه بالكحل. كونترول تي بوطون دروا هنا في وسط لا سيليكسيون سيميتري اكس اوريزونتال اونطري بلو كلافيي نديبلاسي غير واحد شويه الفوق بحال هكا. وغندوبليكي لو كالك غير باش ميبقاش هاد لو فيد هنا وهاد لو فيد في هاد المكان. كونترول 3 كالك 3 دوبليكي. وهنا نجيب غير اون بارتي بحال هكا. زايد غادي ندوبليكي باش هاد شويه ما تبقاش دقيقه انولي ديبلاسمون. نعاود ندوبليكي لو كالك 3 غير هاد شويه ما تبقاش. وغادي نافاسي هاد الشيء اللي تزاد هنايا غير بلا غوم غير بحال هكا. فهنا مزيان وصلت هاد النتيجه. تاني شيء بغينا نزيد واحد ليماج اللي عندنا هنايا. غادي نحيد لي زيماج اللي خدمت بهم غادي نحيدهم. غادي ناجوتي ليماج اللي سميتها بلانيت غادي نانسيريها كذلك في لا زون دو ترافاي. نقص لها لوباسيتي ونجي خفيفه من اللور مثلا بحال هكا. غادي نزيد نقص لها واحد شويه. لاحظوا عندي 28 هنا. وكاين ان بتي ديفو لا خليت ليماج بحال هكا. لاحظوا هنا تتبان بحال شي حاجه ماشي هي هذيك يعني غادي نبغي انولي هاد تتبان بحال مقطع ليماج ولا كان محطوطه بحال هكا. غادي ناجوتيها ماسك دو فيزيون في كالك 4 بلوتي ديغرادي فقط نجليسيه من التحت من الفوق وتبان ليماج عاديه داخله في وسط لاغير بلون اللي هو كالك 1 اللي كاين هنايا. وصلت هاد النتيجه. غادي نزيد لي نياج اللي كاين هنا. بالنسبه لي نياج غادي نحيد هادو. فلوتي بانسو يعني كيفاش خدمتهم فقط لوتي بانسو وبوطون دروا وعندي دي نياج في هاد لابارتي هنا ما كاينينش خاصني نشارجيهم في لو دوسي اللي تيليشارجيتو من لو سيت. كاين لاحظوا كاين clouds by mila.abr. فهادو سون دي فورم دو بانسو باش يمكن لي نخدم بهم في فوتوشوب. فقط تنجي الفوتوشوب تنزل لوتي بانسو بوطون دروا تنكليكي في لو منو وسمحوا لي في لو بوطون منو لوكال كليك عادي
charger des formes وتمشي نقلب عليهم في الدوسي اللي تيليشارجيتو او في الدوسي اللي عندكم في وسط البيرو فقط كليك شارجي وتيتشارجاو يعني تيتزادو هنايا. بالنسبه للوتي بانسو اللي غادي نخدمو بهذا 1081 العدد ديالو يعني 1081 كليك غادي نخليه بنفس الحجم نزيد ان نوفو كالك وهنا ندير دي كليك غير بهذا الشكل بحال كيعطي ليفي مثلا بحال ديال السحاب. وصلت هاد النتيجه. هنا لاحظوا لو فون يعني سالا الضوء ديال لو فون غادي نجمع كاع هاد لي كالك ونحطهم في ان دوسي سميتو لو فون. اول شيء هاد لاغيا بلون زايد غادي نحيدو بحال هكا. غادي نسيليكسيوني كاع لي كالك كليك على كالك 5 شيفت بالكلافيي كليك على كالك 1 تسيليكسيونو كاملين منو بوطون لوكال nouveau groupe d'après des calques ونسميه fond. اوكي ونفيريو لي كالك بهذا الشكل. ناجوتي او قبل ما نجوتي لو كالك غادي نزيد لوتي تكست وغادي نكتبو مثلا لو ديال لا فيل كازابلانكا دو كليك في وسط لا فينيات باش نعطيها اون تاي مثلا 84. وبالنسبه لا بوليس اللي كتبت بها كازابلانكا هي هذه اللي عندكم في البيرو او في الدوسي اللي تيليشارجيتو سميتها باي مور باش يمكن لي نخدم بها في وسط فوتوشوب فقط بوطون دروا ومن بعد انستالي. انا ديجا انستاليتها في وسط فوتوشوب انا غادي نلقاها ديريكتومون ندير بحال هكا ونكليك على بي لو او وعندي هي هادي باي مور اونطري وليفي ديالها بهذا الشكل كيما تيبان لكم. غادي نبدل لا تاي ديال كازابلانكا تكون اصغر من ذلك بهذا الشكل مزيانه ونبدل لا كولور ديالها دوب كليك في هاد لا بارتي ونمشي نقلب على ان مارون مثلا لا بحال هكا مزيان. اوكي بالنسبه لي مود دو كالك غادي نتيستي انكروستاسيون بانت لي ما بيناش واضحه بزاف يعني باهته لوميير كرو هنا مزيان ولكن غادي نمشي نقلب غادي نبدل لا كولور ديالها نشوف في كولور مثلا تكون قاصحه واحد شويه بحال هكا مزيانه. نجيبها الفوق ونزيدو لها دي ستيل دو كالك نعطيها ان كونتور مثلا نخليه 3. بالنسبه لللومب انترن يكون نقص واحد شويه لومب انترن هنا. اوكي بصح لا كولور بانت لي لا كولور غادي نشونجي لا كولور غادي نعطيها تكون شويه كلير. بالنسبه لا كولور لاحظوا غادي نفضل لا كولور بلا عطيتها مارون يعني بلو فونسي غادي نفضل تكون لا كولور بلو كلير بحال هكا. اوكي هنا مزيانه لا كولور هادي با مال. ندوبليكي لو كالك كازابلانكا وغير هو دوب كليك في وسط لو تي ونكتب سيتي تماك غير بهذا الشكل دوب كليك في سيتي ومن بعد غادي نصغر الحجم ديالها ونجي تحت لو ا في هذا المكان بهذا الشكل. هنا اون فوا وصلت هاد لابارتي قبل ما نصاوب لو فيلي اللي عندي هنايا كاين واحد شويه باينه في هاد السحاب. لاحظوا هاد الشيء اللي طالع هاد لابارتمون ولا هاد ليموبل ولا هادشي اللي طالع يعني مكاشم هاد السحاب غادي نافيشي غادي ندير فقط بتيت موديفيكاسيون في لو كالك ديال لي نواج في كالك 5 ديال لي نواج غادي ناجوتي ان ماسك دو فيزيون لوتي بانسو غادي نحيد ماجيسكول من لو كلافيي ونخلي توجور لا فورم اللي عندي هنا 1081 ديال لي نواج وهنا لا كولور نوار. ولاحظوا غير بحال هكا غادي نقص واحد شويه ديال لوباسيتي غير باش يبان هذيك يعني تكون باينه مثلا صافي هنا مزيان بهذا الشكل. نرجع لو كادنا ونزيد لو فيلي غادي حاليا غادي نخدمو هاد لو فيلي اللي كاين هنايا. بالنسبه لو فيلي يعني غادي نخدمو بلوتي اللي عندنا هو تي بلوم فقط غادي ندير دي بوين دونكراج دوزيام بوين دونكراج في هاد لا زون هنا غادي يكون ان troisième point d'ancrage ومن بعد في هاد المكان يعني فقط ديفيلي ونجي بهاد الشكل اللي عندي هنايا.
باش نكونفيرتي هاد لو تراسي اللي درتو بهاد نرجعو مثلا بهاد لا فورم بحال هكا. هنا لاسيوس لاحظوا غادي نجي لوتي بانسو غادي نكونفيغوري اول شيء نزيد كالك جديد كونفيغوري لوتي بانسو شنو تنقصد به فقط غادي ندير بوطون دروا نمشي ننزل هاد ليبيسور اللي كاين هنايا ولا هاد لا فورم دو بانسو ليبيسور غادي نقص ليبيسور تيولي 11 تولي مثلا 13 بالنسبه لي زلت لا دورتي غادي نخليها 100 لا كولور غادي نخلي لا كولور بلونش وهاد الاشياء مهمين غادي نشوفوا علاش باش هنا ملاحظه كذلك ما ننساش ندير كالك جديد ونجي لوتي او لا باليت تراسي بوطون دروا في هذا المكان كونتور دو تراسي هنا غادي نعود هاد لو تراسي باش بلوتي فورم اللي عندي هنايا وتياخذ هذيك لي زوبسيون اللي درناها لا كولور بلونش بليبيسور بلا دورتي بالشكل ديال البانسو ففقط اوكي وتعطيني هاد لي في اللي كاين هنا كليك غير في هاد لا زون بحال هكا باش ميبقاش يبان هذاك لو فيلي اللي كاين كالك ونجي غادي ندير ماسك دو فيزيون وغنديرو لوبسيون ديال اش ديال لو فيلي تيجي من الامام من الخلف كذا يعني لاسيوس ديالها ماسك دو فيزيون كونترول بلس بزاف لوتي غادي نجي لوتي هنايا لوتي لاسو بوليغون هذا سيليكسيوني نصاوب واحد المستطيل بهذا الشكل واحد لهنايا وننزل لوتي بانسو وهذا نبدل الحجم ديالو واحد شويه لو نوار ونجي لهنا مثلا بغيتو انايا يبان من الخلف فهنا هاد الخط جاي من هاد المكان ونافاسي لوباسيتي تكون 100% بحال هكا يعني جاي من الخلف بحال هكا هنا من الامام وهنا غادي يكون من الخلف هنا دايز من الامام كونترول دي نديسيليكسيوني ونفس هذا البرانسيب غادي نصاوب به كازابلانكا هنا اول شيء غادي نكليكي على كونترول نبقى حاطط على كونترول نكليكي في وسط لا فينيات ديال لو تي يعني ديال كازابلانكا هنا تتسيليكسيوني كازابلانكا كامله ونكليكي على لو ماسك دو فيزيون ديال لو كالك 6 هنايا اللي هو هاد لو تراسي اللي عندنا ولا هاد لو فيلي نفس البرانسيب دي من هنا لا كولور نوار ونجي فهنا جاي من الامام يعني غادي يجي من الخلف ندير ندير لو اس بحال هكا من الخلف ديال لو اس حتى ديال لو ا يجي من لو ا يعني من الامام ديال بي والال ومن الخلف ديال لو سي بحال هكا هادو علاش تصلح لا سيليكسيون فتنسيليكسيوني غير يعني الباساج ديال لو مو كازابلانكا ديسيليكسيوني ونمشي نسيليكسيوني لو مو سيتي نفس برانسيب كونترول كليك على لو تي ديال هاد لو كالك يعني هاد لا فينيات لو تي ومن بعد نكليك على لو ماسك دو فيزيون كونترول بلس هنا جاي من الخلف بمعنى غادي يجي من الامام ديال لو سي ديال سيتي ولكن غادي يجي من الخلف ديال لو ايكغيك كونترول موان كونترول دي ديسيليكسيوني كونترول بلس ويقد يخلي مثلا بحال الاشياء باينين لاحظوا غادي نقص شويه ديال ليبيسور ونمحي مزيان بحال نزيد نقص واحد شويه هاي بحال هكا باش ما يخليش لي تراس بهذا الشكل هاد 18 هنايا نمشي في اتجاه هنايا هاد لو اس هادو كاملين نصححهم يعني ندوز غير بلوتي بانسو بلا كولور نوار جاي من فوق ديال سي ديال سيتي من التحت بحال هكا فهنا مزيان كونترول موان ونكون وصلت هاد النتيجه صوبت هاد لو فيلي اللي عندي هنا لو فيلي تا هو غادي نستيليوه غادي نديرو ليه فقط دوبل كليك ونجي لهنايا غادي نعطيه بيزوتاج استومباج غادي نخلي لي زوبسيون ديال بيزو انترن تكنيك ليس بروفوندور تقريبا نشوف هنا نخليهم كيما هما باغ ديفو عندي لي زوبسيون كونتور نزيدو ان كونتور زائد اون تكستور باش يعطيني بهاد لي في اللي كاين هنا ملاحظه على تكستور اللي خدمت بها هنايا كليك وخدمت ما غاديش يبان لكم في ليكرون غادي ندفع لا تكستور كليك وهنايا زلت موتيف 2 اوكي هي هذه اللي كاينه هنا فقط هنايا اوكي بهذا الشكل نكون وصلت ريزولتا فينال ديال كازابلانكا تافيشا كوم اريير بلان بلوتي تكست كازابلانكا سيتي